السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. اليوم في لا فيديو جديد كيف ما عودتكم دائما. غادي نديروا واحد بسبوسه بكريم باتيسير كتجي رائعه. عندنا كاس ونص سميده رقيقه، وعندنا واحد 2 معالق ديال الفورس، وعندنا 2 كؤوس ديال الحليب، وعندنا كاس ديال السميده ما عامرش بزاف غير شويه، وعندنا كاس ديال الزيت ما عامر النص ديالو، وعندنا واحد القبصه ديال الملح وبيضه، عندنا حامضه محكوكه ومعلقه الزبده وكاس ديال دانون ديال فاني وشويه الحامض اللي غادي نديروه في لاكريم باتيسير اللي غادي نستعملوه في الحشوه ديالنا من داخل، وجوج خمارات وواحد فاني. غادي نبداو على بركه الله. غادي نبداو بسم الله. ناخذ البيضه، غادي ناخذ دابا السكر، ندير المكونات كاملين. نديرو دابا الحليب، غادي نديرو البنات المكونات كاملين ديالنا في الاناء. ناخذ القبصه ديال الملح، نخدموه مزيان هكا حتى نخدموه مزيان. عاد غادي نضيفو الزبده ودانون هما الاخرين، وغادي نضيف واحد 2 نقيطات ديال الخل. اللي متوفر عندها الخل البنات ديرو، اللي ما متوفرش عندها ما ديروش. غادي نضيفو دابا الكاس ديال دانون ديال فاني. البنات اللي بغات تضيف حتى الكوك ديرو حتى هو كيجي زوين، في عوض دوك 2 معالق فورص نضيف الكوك. وغادي نضيف دابا الحامض واحد معلقه كبيره، ونخليه نكتفي بشويه مع لاكريم باتيسير. غنضيف دابا الزبده، غادي نضيف واحد شويه نقيطه الحامض غير نقيطه، وغادي نضيف واحد 2 معالق الفورص انا عبراهم، وغادي نضيف السميده. هنا راه عندي 2 كؤوس ديال السميده، غادي نشوف شحال غادي تدخل لي. ما خاصهاش تكون قاصحه البنات، انا درت تقريبا كاس ونص السميده، وغادي نخليها البنات تشرب شويه بلا ما نوجد لاكريم باتيسير، باش غادي نضيفها فيها في قويه ويا في دقه واحده في الفرن. غادي نضيفو دابا البنات الساشيه ديال الفاني. نضيف الساشيه ديال الفاني، وغادي نضيف خمارات بجوجهم في دقه واحده. البنات دابا الخليط ديالي باقي خفيف شويه، غادي نحاول نزيد شويه السميده. البنات كيف ما كتشوفوا الخليط ها هو، غادي نخليه واحد يشرب ليه واحد شويه بلا ما نوجد لاكريم باتيسير، وغادي نضيفها في الاناء ديالي اللي غادي ندهنوه بالزبده ومرشوش بالسميده، وغندخلها الفرن مسخن على 180 درجه. البنات خديت واحد الكاسرونه اللي غادي ندير فيها كاس ونص ديال الحليب، وغادي ندير واحد 2 معالق ديال السكر. كنا كنعرفوا البنات نوجدوا لاكريم باتيسير، هنا 2 معالق ديال السكر سنيده ومعلقه ديال الزبده باش تبقى ليا لاكريم باتيسير رطبه. وغادي نضيف داك شويه الحامض ديال قشره الحامض اللي خليت، غادي نضيف واحد 2 معالق كبار ديال لاكريم باتيسير، وغادي نضيف واحد معلقه كبيره ديال عصير الحامض، وغادي نحركوهم البنات مزيان. وغادي نديروهم دابا فوق النار هادئه البنات حتى تعقد لينا لاكريم باتيسير ديالنا، وعاد غادي نصبوها في الخليط. البنات خديت هاد الاناء هذا ودهنته بالزبده ورشيته بالسميده رقيقه،
وغادي ناخذ دابا الخليط ديالي المكونات كيف ما شفتوا راه خفيفه ماشي قاصحه هكا. وغادي نخويها هكا في هذا الاناء هذا كلها. البنات بعد ما وجدت لي لا كريم باتيسير مع الحامض كتعطي واحد النكهه زويونه. وغادي نحطها هكا الوسط. غتشوفوها البنات بقات هكا. راه ملي غادي طيب غادي تحاول تطلع شويه. البنات غادي نرش غير واحد شويه ديال السميده بعد ما هبطنا داك لا كريم باتيسير في السبوسه ديالنا، غير واحد شويه ماشي بزاف، غير نضرب لها شويه الوجه ديالها باش تجينا واقفه هكا. غير واحد تقريبا ما كاملينش حتى شي 2 المعالق كبار. وإلا بغيتو البنات عندكم شوكولات كوكيز متوفر عندكم في البيت وبغيتو تضيفوه من الفوق حتى هو كيجي عاطي واحد المنظر ويجي عاطي واحد المذاق زوين. وغادي ناخذ واحد شويه ديال اللوز هكا من الفوق وغادي ندخلها الفرن. كيف ما كتشوفوا غادي ندوزو دابا للسيرو اللي غادي نوجد باش غادي نسقيوها به باش يبرد لينا. البنات هنا خديت واحد كاس ونص ديال الماء، خديت 2 دوار ديال الحامض وكاس ديال السكر سنيده كما كتشوفوا مع عمرش، وغادي نضيفهم فوق النار حتى يغليو وغادي نسقيو بهم البسبوسه ديالنا بعد ما غنخرجوها من الفرن. البنات بعد ما خرجنا البسبوسه من الفرن كيف ما كتشوفوا غادي نسقيوها بالسيرو هكا. بنات الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا بعد ما خرجتها من الفرن كيفاش كتجي. سقيتها بداك الكاس ديال السيرو وزوقتها بشويه ديال الكوكو. وغادي نحاولوا نقطعوا واحد الطريف باش تشوفوها من الداخل كي كتجي خفيفه هكا. هانتوما البنات كيفاش كتجي من الداخل البسبوسه، كتجي رطبه وكتجي مع ديك لا كريم باتيسير هكا، كتجي هائله وكتجي زوينه. البنات الا عجبتكم هاد البسبوسه ديال اليوم تحاولوا تفعلوا الجرس وتابوناو اللي ما مابونياش. وشكرا لكم وبصحه والراحه.